السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم جيت نشارك معكم كيكه بالسيترون او بالكريمه ديال السيترون والمورانغ الايطاليه. المهم البنات، على بركه الله غادي نبدا معكم المقادير ديال الكيكه اللي غندير. 3 ديال البيضات صغار، او المهم انا عندي قياس صغير البيضات. الا كان قياس كبير ديروا غير جوج. كما كتشوفوا درت نيستلي، درت السكر، وغادي نزيد كريم فريش 3 المعالق. فوالا، وغادي نزيد نطرب مزيان. ومع ما تنساوش البنات ديروا الفاني، سكر الفاني. فوالا البنات، درت هنايا درت ديجا خلاص الزيت، باردون، حيت لا فيديو لا فيتاس كدوز دغيا. الوغ درت ديجا الزيت، درت هنايا شويه ديال الفورس، وبديت كنطرب مع الساشي ديال ديال سميتها ديال الخماره. فوالا الساشي البنات هنايا كان فيها 16 غرام انا اللي درت، وكنبقى نطرب مزيان. او ميم طون كنزيد هنايا واحد معلقه كبيره ديال الماء كما كتشوفوا. هذا هو الخليط ديالي، خصو يجي خفيف البنات باش كتعطيني القياس اللي بغيت انا تكون كيكه خفيفه بزاف. هنا في المول اللي عندي فيه 19 سنتيمتر. المره اللي فاتت كنت قلت لكم 90، سمحوا لي. 19 سنتيمتر في هذا ديالو، في العرض ديالو صغير ماشي كبير. فوالا ندوز البنات هنايا الكريمه ديال السيترون. الكريمه ديال السيترون عندي 80 غرام ديال السكر، عندي 2 بيضات مكمولين وصفر ديال البيض واحد، عندي 80 غرام ديال الزبده، عندي 5 ديال الليمونات، وعندي كوير صغيره كوير كبيره ديال المايزينا. هاد القشره ديال الليمونه البنات غطيب عندي، غطيب مع ديك مع هاد الخليط اللي غندير، غادي تبقى معاه مع السيترون مع البيض ومع السكر باش كطلق ديك واحد ماشي مروريه، ولكن راكم عارفين القشره الليمون عندها واحد لو شارم في سميتو في لي غاتو. فوالا كنقشر كاع هاد القشره كلها. وكنبدا البنات كندير البيض ديالي، وكما قلت لكم بيضه الثالثه كندير فيها غير الصفر. الا عندك 5 ديال السيترونات كبار مثلا، ديال الليمونات كبار، ديري غير 4، ما ديريش 5 كلهم باش ما يجيش حامض بزاف عاود. كنبقى البنات كنطرب هذاك البيض، كنشعل بيان سور العافيه، وكنبدا نطرب البنات، وكنزيد السكر اللي كما قلت لكم 80 غرام ديال السكر كنذكركم. فوالا وكنبدا كنبقى بالتحراك. الحاجه الوحيده اللي ما كنديرهاش كاع حتى كنطفي على الخليط هي الزبده. غادي نزيد الليمون البنات اللي تقريبا ما يعادل واحد وقيلا نقول لكم شي 150 ولا 160 تقريبا مليلتر. فوالا كنبدا بالتحراك البنات حتى ما كنخليش الخليط يعني يدك ويتحرك، ما خصكيش تخليه صافي فوق العافيه باش ما يمشيش يتحرق ليك. ولا كنزيد هذيك القشره ديال الليمون اللي قشرت باش كتطلق ديك النسمه ديالها زوينه بزاف. وكنبقى هكا البنات كنطرب ونحرك في نفس الوقت. فوالا البنات كنبقاو بنفس العمليه.
كنشوف البنات الخليط بدا كيسخن. فوالا كنزيد السيترون اللي قلت لكم. انا ديجا مصفيه ديك السيترون باش ما يمشيش واخا عصرته. كاين ديك العظيمات الصغيورين يقدروا يطيحوا لك يعني في الجو. ضروري ما تصفيه. البنات كما كتشوفوا كنبقى بنفس الطريقه مع لا كريم حتى كنقرب نكمل. فوالا البنات دابا لا كريم صفيتو ديجا. غادي نزيد فيه هادي سميتو الزبده، وكنبقى اللي عنده بغى يديرو بالميكسور يديرها بالميكسور. انا فضلت انني نديرها بهذا الطراب اليدوي مزيان يعني حتى هو كيحرك مزيان وكيخليها تندمج مع الخليط. كنبقاو هكا البنات بنفس الطريقه حتى كيتخلط داكشي كله، وكندخلها عندي للثلاجه ترتاح من نص ساعه حتى لساعه. ودابا غادي ندوز البنات للمورانغ الايطاليه. المورانغ البنات كتحتاجي 125 غرام ديال السكر، 50 غرام ديال البيض و40 غرام ديال الماء. بالنسبه للبنات السكر والماء كنديرهم باش كيعقد لي يولي سيرو، وهداك السيرو خصني ضروري نقيسو درجه الحراره ديالو تولي 120 درجه حتى ل 121 درجه. عادي يمكن ليا نزيدو على البيض اللي غنكون ديجا طلعته ورديته بحال الثلج، وديك الساعات كنقدر نبقى نزيد شويه بشويه، ولكن تكون درجه الحراره تقريبا 121 حتى 120 درجه في ديك السيرو البنات ديال السكر والماء. كما كتشوفوا هنا عندي خلاص البيض كنطلعوه بالطريقه ديالنا دائما بالباطور. فوالا غادي نطلعوه حتى يولي ما كي فوالا يعني كيولي بحال الثلج. هنا كنزيد واحد شويه ديال البيض باش بلوز او موان وصلت للقياس اللي بغيت. كما قلت لكم 50 غرام. كنبقى البنات كنطرب البيض حتى كنوصل للشكل النهائي اللي انا بغيت. ما عرفتش شنو بقيت كندير، بقى الفيديو خدام. واقيلا واش كنت شي حاجه المهم تلهيت ما عرفتش فاش. ما بغاوش يركبوا ليا هذوك ديال الباطور. فوالا المهم البنات كنذكركم المقادير، نعاود لكم هادشي. بالنسبه للمورانغ 125 غرام السكر، 50 غرام ديال البيض ديال البيض و40 غرام ديال الماء. كنذكركم السيرو خصو يولي على 120 درجه حتى 121. الا بغيتو تجيكم مورانغ اللي تكون بريون زوينه، يعني كتجي فيها واحد اللمسه زوينه، كتجي بريون كتجي غزاله. وبالنسبه للكريم البنات ديال السيترون غنولي نذكركم المقادير: 80 غرام السكر، 2 البيضات وصفر ديال البيضه وحده، و80 غرام ديال الزبده، و5 ديال الليمونات، وكبير كبيره ديال المايزينا. وكنذكركم بلي الزبده كتندار حتى كيتسالى كيطيب لا كريم وكيبرد شويه، عاد كتزيدوا الزبده في التالي باش يطلع لكم كريم زوين ومتماسك. فوالا هنا البنات انا وصلت درجه الحراره 120 درجه،
ودابا بديت كنخوي شويه بشويه وكان نحرك او ميم طون. ولكن انا راه المورانغ ما طلعليش في هاد مع الباتور، دابا راني غير كنحرك. فين غطلع لي المورانغ ملي غنردها للعجانه وغندير لها ديك اليد اللي كتطلع لا مورانغ، يعني حيت الباتور ما عمرو غيطلعها واخا لا فيتاس واخا كلشي. فوالا كيما شفتوا هنايا انا رديتها للعجانه باش تطلعها ليا مزيان. ها هي كما كتشوفوا دابا خصها تبرد هي نورمالمون باش كتعطي واحد المذاق رائع. والمورانغ الايطاليان انا جادور في لي غاتو، يعني تو سكي بحال لانغو بحال يعني دي غاتو ديال الفخوي فيهم المورانغ ايطاليان كتكون بيان برولي بيان، كتكون غزاله كتجي زوينه ولذيذه. مشاهيتكم البنات، جيسبر تجربوها وتردوا عليا الخبر باسكو غتعجبكم بزاف بزاف. فوالا بالنسبه هذا هو الكيكه ديالي البنات. كاين اللي غيدير طاخت وكاين اللي غيدير كيكه وكل واحد والاختيار ديالو. انا ما كيعجبونيش لي طاختو لي بزاف باش نكونوا صراحه ما عنديش معاهم، فانا كنفضل الكيكه تكون خفيفه وتكون معلكه على طاختو لي يعني صراحه. فوالا كنكب لا كريم ديالي هنايا، لا كريم ديال السيترون اللي درت. على فكره البنات هاد على فكره لصقات فيا ما عرفتش علاش ما انا ما كنتش كنقول هذا على فكره. المهم ماشي الموضوع هو هذا. لا كريم البنات جا رائع جا غزال، وكنخليه يبرد شويه في الثلاجه. وانا كتعجبني دائما الكيكه ما كتعجبنيش تكون يجي ديك الشيء هكا يعني ما عرفتش كيفاش نقول لكم، يجي الكريم مثلا في بلاصتو ما يتحركش ولا هذيك لي تشيز كيك اوكي. ولكن بالنسبه لهكا الكيكات وهاد لي جو سيترون وهاد لي كريم سيترون هادشي كيعجبني يبقى ديك الشيء هكا بحال غير كريمي بحال كي ما عرفتش. المهم جيسبر تكونوا فهمتوني لحقاش عبرت بزاف يعني خفت من الموضوع نخرج على الموضوع. فوالا كما كتشوفوا هنا المورانغ رديتها على الكريم من فوق منه. نتوما البنات بيان سور عندكم الاختيار كتذوقوا بديك الشيء اللي بغيتو، مثلا الا عندكم لي بوش وديك الشيء ديك الريوس هذه شكل مشنفه شكل ورده شكل. انا ما عنديش صراحه حيت ما كنستعملهمش بزاف هاد لي كريم وهذا الشيء. فوالا وكنبقى البنات نجيب هاد الشاليمو. اللي ما عندوش شاليمو البنات باش يبغي لي هاد المورانغ يقدر يدخل الفران بحال الكغيات ديريها شي تقريبا شي 2 دقائق ولا 3 ميم با، هي دغيا راكم عارفين دغيا كتشد فيها العافيه. فوالا وتذوقوا الشكل اللي بغيتو. انا درت غير هكا ودرت واحد لا بتيت كويير الظهر ديالها وبديت كندير بحال حفيرات هكا صغار وصافي. ما نتوماش برانيين فوالا كما قلت لكم. وصرتوا مع هذا الحجر الصحي ما لقينا لا قدرنا نمشي ولا نجيبوا شي حاجه ولا نتقداو شي حاجه ولا ما كنقدروش نخرجوا راكم عارفين. المهم البنات السيترون مهم في هذه المرحله، وان شاء الله يا ربي تجربوا الكيكه تجربوا هذا الكاطو اللي درت وبالصحه والهنا والراحه، وتردوا لي في لي كومونتير كي جاكم. ما تنساوش تابوناو وديروا لي لايك باش ان شاء الله ديما نديروا الجديد. وشكرا بزاف على التعليقات ديالكم الزوينه اللي صراحه في المستوى كتعجبني وكتعطيني واحد يعني كتعطيوني واحد الكوراج باش ندير شي حاجه جديده وباش فوالا. البنات المهم الشكل يقدر يكون ما يعجبكمش بزاف، مي المذاق هو اللي غيعبر لكم باسكو كيما قلت لكم باش نزوق ما عنديش عاد ان شاء الله نشري الماتيريال ما تخافوش. بالنسبه للبنات انا واحد الحاجه درت واحد الغلط زربت عليها مازال ما برداتش، فانتم ما ديروش بحالي ما تزربوش عليها انا بغيت نوريكم الشكل باش نصور لكم ساعه صدقت ضيعت المنظر، ولكن وليت رديتها بردات وجات غزاله. فوالا درتها مع قهوه الصراحه ما شهيتكم البنات. الكيكه كتجي مع الكغزاله بنستلي جربوها وردوا عليا. غنبقى ما شهيتكم ما تدعيوش فيا لحقاش بغيتكم غير تجربوها. تهلاو لي فراسكم وبسلامه.